الدراري شكون اللي رد البال لهاد الفرصة تاع فرنسا وكيفاش تقاتل على طه مجني؟ راه كان بيجبدها براسو. شوفوا شوف شو كيتبع، شو كيتبع، تبعها براسو هاد الدراري. شوف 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 هاد الدراري، عرفتي هادي واحد الله لا risque عليه ديال بصح هاد الدراري. شوف تخيل معايا، حنا الفرنساويين باش نكونوا واقعيين ماشي خمموش حتى هما، يقدر هذا اللي هنايا فهمتي يبي يضرب كره يصدق شابر ليه مع وجهه الله يحفظ ولا شي حاجة، باش تعرف المقاتل هاد الدراري. شوفها شوف فاش ندوي على الروح القتالية، وفاش واحد تيكون تيبغي ال drapeau ديالو، تيبغي البلاد ديالو، تيبغي يشوف drapeau تاعو في اعلى المستويات، راه هادشي اللي كتخرج لك الدراري بحال هكا مقاتلين. شوف شوف الدراري، شوف لا تبعها براسك. الله الا تبعها مسكين، تبعها براسك، يحفظوا الله وصافي. اما كان دار غلط واحد اللاعب ديال فرنسا ويضرب كره يسقيس ليه راسو، الله يحفظو صافي. big up الدراري.